السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال دوزيام اني كولاج ديال اوردر اي اوبيراسيون. درنا دو فيديو ديال لاديسيون اي لا سوستراكسيون. في هاد لا فيديو غندير لا مولتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون. واش لي ميم بروبريتي بحال لاديسيون او نو؟ دونك حاولوا تشوفوا لي فيديو اللي دازوا اللي دخل معنا اول مره عادي يشوف معنا هاد لا فيديو هادي. دونك الا خديت مثلا وشوفوا، لان كما قلت لكم الدرس كله مبني على ديك سوبيريور و انفيريور. الا خديت مثلا 2 inférieur à 5 ياك غناخد نخليها 2 inférieur à 5. دونك هنا جو ملتيبلي باغ 3. نضرب مثلا هنايا في 3. دونك جو ملتيبلي لي دو مومبر باغ 3. دونك اشنو غادي تعطيني؟ غتعطيني 6 15. دونك 6 inférieur à 15. حتى حاجه ما تبدلاش. ضربت هنا في 3 وبقى داكشي inférieur. شوفوا دابا 2 supérieur à inférieur à 5. 2 je multiplie par moins 3 par exemple. تقدر تضرب انت في اي نومبر نيجاتيف. 5 fois moins 3. 2 fois moins 3 c'est moins 6. 5 fois moins 3 c'est moins 15. Qui est supérieur à l'autre? Donc moins 6 est supérieur à moins 15. دونك ناقص 6 كبر من ناقص 15. هادي كنعرفوها حيت 15 كبر من 6، ناقص 6 كبر من ناقص 15. دونك هنا سوبيريور، دونك ما بقاش انفيريور ولا سوبيريور. الوغ كو الا خديت مثلا 2 انفيريور à 5 زدت 3 وزدت 3 هنايا كتعطيني 5 8. دونك كيبقى 5 انفيريور à 8. نقصت 3 مثلا 2 inférieur à 5, 2 moins 3, 5 moins 3. 2 moins 3 c'est moins 1, 5 moins 3 c'est 2. Donc كيبقى moins 1 inférieur à 2. حتى حاجة ما تبدلاش. أنا زدت 3 نقصت 3 ما عندي aucun problème. ولكن هنا كاين ان بروبليم. ضربنا في 3 ما تبدلاش حتى حاجة. ضربنا في moins 3 ما بقاش عندي inférieur ولا supérieur. إذن هادو هما لي بروبريتي ديال لا مولتيبليكاسيون. في البرودوي خصك تعرف فاش ضربتي، واش ضربتي في ان نومبر بوزيتيف ولا ضربتي في ان نومبر نيجاتيف. الا زائد وناقص حتى واحد ما كيناقشك واش نقصتي ولا زدتي، واش في ان نومبر بوزيتيف ولا ان نومبر نيجاتيف. هنا واش ضربتي في ان نومبر بوزيتيف ولا ان نومبر نيجاتيف. ملي كنضربو في ان نومبر نيجاتيف دونك اون شونج لو سامبول. انفيريور كيولي سوبيريور، الا كان سوبيريور كيولي انفيريور. دونك هادي بروبريتي 4. propriété. Donc le nom de l'ordre va ordre et opération dans les nombres rationnels. Propriété 4. نحاولوا دائما تهزوا ورقه والستيلو بقاو خدامين معاه. Donc A B C c'est des nombres rationnels. Des nombres rationnel. Donc دائما راه درت فيديو على هذا الشيء ديال لي زونسومبل ديال لي نومبر راسيونيل، لي نومبر ريال، لي نومبر، ولكن نتوما مازالنا ما عندكمش شي نومبر ريال. دونك سي A inférieur ou égal à B، يعني الا خدينا A inférieur à B غنقص هنا وغادي ندير دونك AC inférieur à BC. إلا ضربت A في C، ملي كنقولو A C راه A فوا C و B C، واش غيكون انفيريور ولا سوبيريور؟ ما نقدرش ندير، خصني نعرف بعدا C اسكو سوبيريور à 0 ou bien inférieur à 0. Si C supérieur à 0 إلا كانت C كبر من صفر حتى حاجة ما غاتبدل. كان هنا عندي انفيريور غيبقى انفيريور. ولكن إلا كان العكس دونك A inférieur ou égal à B et donc A Donc AC la même chose، ولكن C c'est un nombre rationnel. في الأول هنا خديتو C supérieur à 0 حتى حاجة ما تبدلاش، inférieur. دابا غناخد C inférieur à 0. Si C inférieur à 0 ما غيبقاش inférieur، غيولي supérieur à 0. دونك هادشي اللي خصكم تعرفوا في البرودوي وحتى في لا ديفيزيون. دونك حتى في الكوسيون راه لا ميم شوز ديال لا مولتيبليكاسيون. غناخد اكزومبل باش نوضحو مزيان. اكزومبل
Donc, pardon, par exemple, il y a x et y, deux nombres rationnels tels que x supérieur ou égal à y, هما عطينا هنا يقدر يعطيوك x inférieur ou égal à y. Donc ce sont des nombres rationnels. Donc comparer, يقول لك مثلا la question, comparer cx et cy, puis comparer moins 2x et moins 2y. Donc nous allons comparer 6x et 6y et moins 2x et moins 2y. Donc on a اشنو عندنا هنا x supérieur à y. Donc 6x et 6y. Donc ضربنا x في 6 و y في 6. 6 c'est un nombre positif. Donc 6x غيبقى supérieur حيت 6 c'est un nombre positif. مزيان يعني ما حتى حاجه 6x supérieur à 6y. Et x supérieur à y. Donc moins 2x moins 2y. راه ماشي قارنا هذا مع هذا كلها جوج بوحدو. دابا x supérieur à y moins 2 ضربنا هنا في moins 2 هنا في moins 2. Moins 2 c'est un nombre négatif. Donc on change, supérieur doit être inférieur. Donc moins 2x غيولي inférieur à moins 2y. Donc اللعب كله كيلغي في هادو. هنا تبدل وهنا ما تبدلش حيت 6 un nombre positif et moins 2 c'est un nombre négatif. دابا لحد الان قلنا كنضربو في لو ميم نومبر، يعني ضربنا في لو ميم نومبر بوزيتيف ولا لو ميم نومبر نيجاتيف. اشنو غيوقع الا ضربنا في دو نومبر ديفيرون؟ اذا مثلا عندي 3 سوبيريور ا 5 وعندي مثلا بغيت نضرب هنا في 6 وهنا في 7. واش ممكن؟ ولا مثلا نضرب هنا في 7 وهنا في 6. هنا 6 هنا جو ملتيبلي بار 6 وهنا بار 7. واش عندي لو دروا؟ اذا خص اشنو خص يكون عندي 7 supérieur à 6. الا عندي 7 supérieur à 6 3 باردون هنا راه 3 سي با supérieur à 5 وليت كاسول عاوتاني. دونك 5 supérieur à 3. 5 supérieur à 3 et 7 supérieur à 6. دونك الا ضربت 7 fois 5 شحال عطاني؟ عطاني 35. 6 fois 3 c'est 18. Donc 35 supérieur à 18. كاين حتى مشكل بقى supérieur. ضربت هذا في هذا وهذا في هذا. إلا مثلا عندي moins 2 inférieur à moins 1. Moins 5 inférieur à moins 3. Moins 5 fois moins 2, c'est 10. Moins 3 fois moins 1, c'est 3. Donc 10 supérieur à 3. هنا كاين مشكل، مرات سوبيريور مرات تبدل. يقدر مثلا تكون وحده فيهم مثلا هنايا 5 supérieur à 3 moins 2 supérieur à moins 4. هنا كاينين مشاكل. اذا هنا باش نخدموا حنا بلا ميثود اللي عندكم نتوما دوزيام اني خاص تو لي نومبر يكونوا بوزيتيف. باش ندير هاد العمليه ديال نضرب هذا في هذا وهذا في هذا خاص هاد لي نومبر 4 يكونوا دي نومبر بوزيتيف. وفين غنحتاجوا هادشي؟ ملي غنكتب لا بروبريتي في ليكزامبل غتشوفوا الفرق بين هاد لا بروبريتي ولا بروبريتي اللي دوزت قبل. دونك ا بي اي سي وغنزيد دي ا بي سي دي اي سي دي نومبر راسيونيل. هنا خصني نزيد بوزيتيف وضروري يكونوا دي نومبر بوزيتيف. دونك سي A inférieur à B et C inférieur à D, alors donc نقدر نضرب A fois C ويبقى le symbole inférieur à B fois D. هادي تا مشكل. Exemple. Donc c'est X et Y. Donc X et Y, deux nombres rationnels positif. Donc on a la condition de positif. Donc comparer tel que x supérieur à y. Donc là on les donné. Qu'elle est comparer
8x et 3y. Donc la propriété اللي داز كيعطينا x supérieur à y كيقول لك مثلا 8x 8y يعني كيضرب في لو ميم نومبر. ما عنديش مشكل. كنقولوا واش هذا نون بوزيتيف كيبقى لو سامبول، كان نيجاتيف كيتبدل. هادشي درنا في الاول ديال لا فيديو. ولكن دابا هنا ضربنا في 8 وهنا في 3، يعني راه مشكل. ما يمكنش ليا نطبق ديك لا بروبريتي داز، خصني نطبق هادي. يعني خصني نشوف بعدا اون x supérieur à y هادي عطاوها لينا 8 et 3 هادي كنعرفو حنا بلي 8 supérieur à 3. دونك مزيان ملي عندي لو ميم سامبول يعني supérieur supérieur راه ما يمكنش باش يكون عندك supérieur هنا inférieur والضرب، خاص يكونوا بجوجهم inférieur ولا بجوجهم supérieur. دونك x fois 8 وهادو كلهم سو سون دي نومبر بوزيتيف حيت x و y اللي كيكونوا دي زانكوني راه قالوا لينا هما بوزيتيف، و 8 و 3 راه حنا كنعرفوهم سو سون دي نومبر بوزيتيف. دونك x fois 8 اللي هي 8x supérieur à y fois 3 c'est 3y. دونك هادشي اللي كاين في لوردر اي اوبيراسيون ديال دوزيام اني كولاج. الا اللي بغى مازال يزيد معلومات اخرين واخا ما عندوش البروغرام يمشي راه درت دي فيديو ديال 3 اني، لان هذا الدرس كاين في 3 اني كولاج في السيمستر يعني في السيمستر الاول غادي تلقاو لي فيديو ديالو. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.